بشهر الخير ومقدمه ينيخ الطهر مطاياه وينفح عطر صلة إنها من أعظم القربات عند رب الأرض والسماوات، بها تلتحم الأسر وتسعد ويشكر لذلك الرب الصمد. إنها الصلة التي أمر الله بها في كتابه وأمر بها المصطفى في سنته صلى الله عليه وسلم. صلة الأرحام، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، لا نريد أحفادا لا يعرفون أجدادهم إلا في دار العجزة. من لدمعة ذلك الحفيد في دار المسنين حين أوصله أبوه إلى جده في دار العجزة وأخبره أن هذا جده، فدمعت عينه وقال: أبي لماذا جدي هنا؟ أهذا بيته؟ فتلعثم ذلك الأب المنشغل عن الإجابة، لكنها دمعة وصلت أعماق القلوب. فهلا صلة يصل الله بها العبد، حيث قال: لأصلن من وصلك ولا أقطعن من قطعك. تتسامق أصداه أنسا تتسامق أصداه